السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه رميساء. اليوم ان شاء الله كنقترح عليكم واحد الحلوه اللي كتجي في المذاق ديالها رائعه بزاف وسهله يعني بزاف التحضير ديالها بلا ما نحتاجو لا مرشم لا والو، وبمكونات جد بسيطه وسهله في التحضير ديالها وكتجي لذيذه بزاف. كنتمنى تنال الوصفه ديال اليوم اعجابكم. لا عجبتكم ما تنساوش تدعمونا باشتراككم في القناه، بارطاجيو مع الاهل والاصدقاء وتخليو لايك الفيديو الى عجبكم. ما تنساوش تشتركوا وتبارطاجيو وتخليو لايك وتخليو كذلك تعليقاتكم، وشكرا لكم، شكرا على المتابعه ديالكم. بلا ما نطول عليكم ان شاء الله ندوزو للمقادير. بالنسبه للمقادير فاحنا غادي نحتاجو ربعة ديال الزبده. بالنسبه للزبده من الاحسن تكون من اصل حيواني باش كتعطي واحد المذاق زوين للصابلي. غادي نحتاجو ربعة ديال السكر حبيبات، يعني غنقصو منها واحد 3 ديال المعالق ديال السكر باش ما تجيناش حلوه بزاف. بالنسبه لي ما كيبغيش الحلاوه بزاف. نحتاجو نصف خميره ديال الحلويات صافي. هذه وجوج صفر ديال البيض. يعني هذه هي المكونات اللي غادي نحتاجو. ندوزو للطريقه. اول حاجه غادي نخدموا ديك الزبده مع يعني كما قلت لكم الزبده مع ربعة ديال السكر حبيبات. لما بغيتوها تجيكم حلوه يعني نقصوا منها واحد 3 ديال المعالق صافي. غادي نخدموهم مزيان حتى نحصلوا على واحد الخليط يعني منسجم. وكيبقى الفيديو كيوضح من بعد ما كنخدموها مزيان. يعني كما كتشوفوا الزبده خليتها في بات يعني ما درتهاش في الثلاجه صافي. غادي نزيد لها واحد 2 صفر ديال البيض، والبيض ديال البيض فهو غادي نحتفظوا به حيت غادي نحتاجوه في الاخر. كنحاولوا نخدموا هاد الزبده والبيض والسكر مزيان عاد باش كنبقاو نضيفوا في الدقيق بالتدريج. وغادي نضيفو ديك نصف ديال الخميره ديال الحلويات. صافي غادي نجمعوها حتى كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون قاصحه بلا ما ندلكوها. يعني غير تجمع العجين يعني نحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون قاصحه بهذا الشكل هذا. غادي نقسمها على 2 قريصات وغادي نطلق الاولى بهذا الشكل. يعني منين نسرحوها ما نديروهاش بحال الشكل ديال صابلي رقيقه بزاف، لا نخليوها شويه السمك ديالها عريض. ممكن تخليوها حتى عرض من هكا كتجي زوينه بزاف صافي. وغادي نبقاو هكايا كنشكلو هلاليات غير بالكاس بهذا الشكل كما كتشوفوا صافي. كنبقاو هكا حنايا كنشكلو في هاد الهلاليات، ما كيكونوش كبار وما كيكونوش صغار، يعني متوسطين بهذا الشكل. وغير بالكاس ما نحتاجو لا مرشم لا والو. كنستمروا هكايا. المهم انا غادي نستمر هكا كنخدمهم شويه نساليهم ونتلاقاو. هادي صافي خسرات. من بعد ما كنكملوهم كنصفوهم في اللاطه وكندهنوهم بداك بياض البيض اللي بقى لينا من دوك 2 صفر البيض. يعني كندهنوهم كلهم بهذا البيض ديال البيض. وغادي نرشوهم هكا بحبيبات ديال اللوز ايفيلي. بغينا نديرو هاد الطريقه هذه هكايا كنرشو غير حبيبات هكا لما بغيناش تهز لينا بزاف. الا بغيناها تهز لينا بزاف غادي نغطسوا ليها لوجه في البيض ديال البيض ونعاودو نغطسوه في اللوز ايفيلي. الا بغيناها يعني تهز لينا
بزاف ديال اللوز ايفيلي، يعني كتعطي واحد المنظر اللي هو زوين بزاف. انا هنا غير بغيت نوريكم، انا درت ديك الطريقه اللي درت غير حبيبات، المهم شي وحدين درتهم هكايا. ها هو الشكل النهائي كيفاش كيجي، يعني صراحه كتجي زوينه بزاف. كنتمنى تنال الوصفه ديال اليوم اعجابكم. الا عجبتكم ما تنساوش اللايك، تشتركوا، تبارطاجيو، وشكرا لكم. بسلامه، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.